السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات، مستوى الجذع المشترك العلمي، خيار فرنسي. Alors, chers élèves, bienvenue sur votre chaîne Biad Mustafa. Et voilà, donc aujourd'hui, إن شاء الله غادي ندير واحد la vidéo في tronc commun. هاد la vidéo غادي يكون sur la droite dans le plan. D'accord؟ Déjà كاين في la chaîne deux vidéos. Et voilà, donc هذا غادي يكون le troisième إن شاء الله. غادي نبارطاجي معكم، الله يرضي عليكم، واحد deux séries. نتمنى هاد les deux séries تخدموهم. انا غادي نخدم معكم peut-être un ولا deux exercices اللي هما importants، و après غادي نحاول نكمل معكم هاد les séries، نخدمهم ونلوحهم في la chaîne، d'accord؟ باش تلقاو solution sur la chaîne. Donc نبارطاجي معكم اللي بغى يخدم. Voilà، ها هنا au départ داير ce qui est essentiel à retenir, donc الحويجات اللي خاصكم تضبطوهم وتحفظوهم مزيان في هذا ال cours، d'accord؟ Et voilà، كاين 10 exercices. L'exercice 1، voilà، هو تيبان لكم، يمكن لكم تصوروه وتخدموه. ايضا عندنا les autres exercices. Exercice 2 تيبان لكم، ها هو فين هو، donc c'est important، صوروه خدموه. L'exercice 3 et 4 et 5. اذا الله يرضي عليكم، هادو صوروهم، وقفوا la vidéo، صوروا هداك الشيء وخدموه. Deuxième série, elle est très très importante. L'exercice 1 تيبان لكم، donc حاولوا تصوروا هذا ال côté هذا، d'accord؟ والكماله ديال هاد la série هي فين هي. Voilà، donc هاد les deux séries، الله يرضي عليكم، في la droite dans le plan، الا خدمتم ما بقاش عندكم مشكل في هاد الدرس، d'accord؟ Donc حاولت ندير فيهم les différentes techniques اللي المفروض تكونوا عارفينهم، باش فاش ما حط الاستاذ في ال contrôle تقدر تجاوب، d'accord؟ Très bien. انا غادي نهتم seulement بواحد l'exercice في هاد la séance، نهضر على la séance، نخدم معكم واحد le type ديال les exercices اللي صراحه التلاميذ تيبقاو في المشكل. هو واحد l'exercice لي simple. غادي نمشي directement l'exercice 2. Bon، شوفوا معايا الله يرضي عليكم، في هاد l'exercice 2 شنو غادي ندير. Donc شنو عندي في l'exercice 2؟ نقرا هادشي عندي: soit A B C D un parallélogramme, M milieu ديال segment AB, E est le point tel que ME égale à 1 sur 3 MD. Le plan est rapporté au repère. شوف le repère اللي عطوني هنايا. حنا غالبا كنا كنخدمو في هاد ال repère O I J، هو اللي تنخدمو به، mais هنايا عطونا واحد ال repère différent على O I J، وبالتالي هنايا التلاميذ تيتلخبطو هنايا، surtout اللي ما عمرو خدم بحال هاد النوع ديال les exercices، ما تعرف باش يخدم. Voilà، نذكر بشي حويجات اللي هما مهمين، الله يرضي عليكم. نبقى في هاد ال repère ومن بعد نرجع لهذا. دابا انا ملي تنعطيك ال repère O I J، دابا ملي تنقول لك le point A، les coordonnées ديالها 2 3 par exemple، 2 3، شنو تيعني هذا؟ راه الا مشينا لل repère ورسمناه، هاهي 2 تكون في شي بلاصه هنايا مثلا، 3 كاينه في شي بلاصه هنايا. Donc le point فين هي؟ ال point A تكون تقريبا هي هادي هنا، O هنا bien sûr، I هنا، J. مزيان. راه في الحقيقه ملي تنعطيك le point 2 3، راه هاد les coordonnées ديال A راه يمكن نكتبهم بطريقه اخرى. يمكن لي نكتب vecteur OA، كناخد l'origine ديال هاد ال repère، تنكتب حدا هاد A. شنو تيساوي؟ كناخد 2 مضروبه في هاد ال vecteur الاولى، وناخد l'ordonnée مضروب في J. الا مشيت لهاد ال relation نلقاه vérifiée هنا في الشكل، vecteur OA شنو كتساوي؟ 2 fois vecteur i plus 3 fois vecteur j. عندي par exemple B، les coordonnées ديالها مثلا 1 moins 5. الا بغيت نكتبها حتى هي comme ça، شنو غنجي نكتب؟ OB، vecteur OB شنو تتساوي؟ 1 fois i اللي هي i plus moins 5 fois j اللي هي moins 5 j، d'accord؟ ناخدو vecteur اخرى، C مثلا، les coordonnées ديالها 0 4. Donc هادي حتى هي بغينا نكتبوها comme ça، شنو غندير؟ OC، ديما كنبدا ب l'origine ديال ال repère، OC كتساوي 0 fois vecteur i، الا درت 0 fois vecteur i، هي نكتبها كاع باش تبان لينا، plus 4 fois vecteur j. وهاد 0 fois vecteur i في الحقيقة راه هي ال vecteur nul، وال vecteur nul زائد 4 j يمكن لينا هاد l'écriture نختصرها غير في 4 j، لانه هنا تخرج هي vecteur nul، و vecteur nul زائد 4 j راه هي 4 j. D'accord, c'est bon. Parfois نقدر مثلا نعطيك repère O i j ونجي نكتب لك مثلا في les données OD égale i plus 5 j ولا 6 j. انت une fois تشوف écriture comme ça تستنتج ان D les coordonnées ديالها هي 1 6. هاد العدد اللي مضروب في i راه هو l'abscisse، والعدد اللي مضروب في j راه هو 6. D'accord. ولا جيت درت لك مثلا OF، vecteur OF تتساوي، ديما هنايا خاص باش نديرو نطبقو هاد الطريقه اللي تنهضر عليها، خاص هنا يكون l'origine ديال ال repère. OF شنو كتساوي؟ مثلا عطوني 3 j. هنا نعرف هاد les coord، هنا يمكن ليا عطوني هادي في les données نعرف les coordonnées ديال F، لانه في الحقيقه هادي شنو هي؟ هاد l'écriture راه هي OF كتساوي 0 i، i ما كاينش، معنى راه بحال عندنا 0 i plus 3 j، وبالتالي هنا F راه غادي تكون les coordonnées ديالها 0 3. انا كتبت هادي غير للتوضيح، نتوما راه من هادي يمكن لك direct i ما كايناش donc 0، j هنا كاينه، donc العدد اللي مضروب فيها راه هو l'ordonnée وتستنتج. Très bien. انا ملي تيعطوني مثلا واحد repère comme ça نختلف على هذا. شوف الله يرضي عليك شنو قال لي انا: déterminer les coordonnées ديال point A C M. Donc شنو غادي ندير هنايا؟ انا ملي تيقول لي مثلا افترضوا شي point ما كايناش هنايا، عندنا ال repère A، l'origine ديالو A و la base ديالو هي A B مثلا A D، ياك؟ قال لي عطيني les coordonnées مثلا ديال شي point ما كاين. نفترضوا ما نهضروش على هادشي، عندي repère بحال هذا وقال لي عطيني les coordonnées ديال F. انا الا بغيت نحدد les coordonnées ديال F شنو خصني نمشي ندير؟ نحاول نكتب شي relation بحال هادو اللي كنت كاتب، اللي كتبنا قبيله بحال هذا. يعني شنو تنمشي ندير؟ كنمشي نشد l'origine اللي هو A، F، كتب حداه ال point اللي باغي نحدد les coordonnées ديالها. اذا انا باش نحدد les coordonnées ديال F خصني نوصل لواحد ال relation comme ça، ان AF شنو تتساوي؟ شي عدد، نقلب على واحد العدد مضروب في AB زائد واحد العدد نسميه b مضروب في AD. Donc انا الا وصلت لواحد ال relation comme ça، شوف point هنايا راه هي l'origine، الا لقيت ان ال vecteur AF كتساوي واحد العدد مضروب في هذا ال vecteur زائد ولا ناقص واحد العدد مضروب في هذا ال vecteur، هنا راه تنكون حددت les coordonnées ديال F. شنو غيكون les coordonnées ديال F؟ L'abscisse غادي يكون هو داك العدد اللي مضروب في ال vecteur الاولى اللي هي AB، يعني يكون هو A، و l'ordonnée غادي يكون هو هذا العدد اللي مضروب في AD اللي هو b. D'accord, c'est très clair, c'est bon. دابا نرجع l'exercice. نتمنى تكونوا فهمتوا معايا الخدمه في هذا ال repère. دابا نمشيو l'exercice باش نزيدو نفهمو اكثر. عندي question 1. شنو قال لي في question 1؟ Déterminer les coordonnées ديال A و C و M. C'est bien, on a A, A, B, A, D est un repère. Donc, اشنو هنا؟ راه هو l'origine. L'origine ديال ال repère toujours، تنهضر على l'origine ديال، toujours les coordonnées ديال l'origine راه هي 0 0. اذا A هي l'origine، donc les coordonnées ديال A 0 0. D'accord. نمشي les coordonnées ديال C. Les coordonnées de C. C فين عندي في les données؟ عندي واحد ال parallélogramme، نقدر نمشي نرسم داك ال parallélogramme. Donc نديرو غير الوسخ ديالي، voilà، A B C D M milieu de A B، voilà، هي فين هي. C'est bon. Donc قال لي لقى لي les coordonnées ديال C. شنو ال repère اللي حنا خدامين فيه؟ خدام في هاد repère، l'origine ديالو A و la base ديالو هي A B A D. يعني ال repère كي داير هنا؟ ال repère داير بحال ماشي orthogonal، داير comme ça. يعني الا جيت نرسم هاد ال repère هاك ونرسم هاك يولي واحد ال repère داير عندنا هاك. D'accord. هنا راه ممكن ندير التمديد هنا، التمديد هنا، يولي عندنا واحد الشكل داير بحال هاد الشكل هذا. D'accord, c'est bon. اذا انا ملي نبغي نلقى les coordonnées ديال C شنو خصني نلقى؟ خصني نلقى واحد العلاقه اللي دايره بحال هكا. انا ال repère عندي راه هو هذا، donc خصني نلقى واحد ال relation ديال بحال vecteur AC، ديما كناخدو هنا نديرو l'origine ديالها، كتساوي x fois ال vecteur AB. زائد واحد العدد y fois vecteur AD. Donc الا لقيت واحد la relation comme ça، يعني خصني نمشي، شنو خصني نمشي ندير؟ يعني خصني نمشي نكتب vecteur AC en fonction AB AD، نمشي نكتب AC en fonction AB AD. حنا ملي تنشوف مزيان في la figure، on a، حنا تنعرفو ان AC، هاد ال vecteur هادي، راه كتساوي AB زائد AD. علاش؟ لانه هذا c'est un parallélogramme، وهادي قاعده تنعرفوها. هاد ال vecteur اللي تتكون هي ال diagonale كتساوي هذا زائد هذا. Donc نجي نكتب on a AC égale AB plus AD. Justifie car ABCD, pardon, ABCD est un parallélogramme. D'accord. Donc, يمكن لي دابا نستنتج les coordonnées ديال C. ال coefficient اللي كاين هنا راه هو 1 وال coefficient اللي كاين هنا راه هو 1. Donc les coordonnées ديال C راه هي 1 1. C'est bon. نمشي نحدو les coordonnées ديال M. اذا بغيت les coordonnées ديال M في الوسخ ديالي، شنو خصني نمشي ندير؟ خاصني نلقى واحد ال vecteur AM تتكتب en fonction AB et AD، لانه هذا هو ال repère اللي حنا خدامين فيه. يعني نلقى واحد x مضروب في AB plus ولا moins واحد y مضروب في AD. اذا خصني نلقى واحد ال relation comme ça. مزيان، انا ملي تنشوف figure مزيان، M فين كاينه؟ On a، شنو نجي نكتب؟ On a M، هنا نديرو les coordonnées de M, d'accord. On a M est le milieu de AB. Donc, مادام M milieu ديال AB، يمكن لي نكتب ان ال vecteur AM كتساوي la moitié ديال AB. D'accord. AM، vecteur AM كتساوي la moitié ديال AB. وهنا راني حاول نكتب AM en fonction de AB AD. Donc هنا شوف، AM مكتوبه seulement en fonction AB، ما كايناش AD هنا. يعني بحال هنا راه بحال عندنا plus zéro AD، c'est-à-dire ان ال vecteur AM شنو تتساوي؟ 1/2 AB plus zéro fois vecteur AD. وبالتالي هنا AM انا كتبتها en fonction de AB AD. يعني هنا يمكن لي نستنتج، donc يمكن لي دابا نستنتج les coordonnées ديال M، يعني تكون 1/2 l'abscisse و l'ordonnée يكون عندنا zéro. D'accord. مزيان. Question 2. Écrire le vecteur A en fonction de AM et AD. قال لي يكتب لي ال vecteur A en fonction AM et AD. Voilà, donc puis déduire les coordonnées de E. C'est bon. Donc, sur question 2, عندنا AE بغينا نكتبوها. يعني خصني، pardon، يعني شنو خصني ندير؟ خصني نمشي نقلب على واحد ال relation. يعني في الوسخ ديالي تنقول voilà، خصني ندير AE شنو تتساوي؟ واحد العدد مضروب في AM زائد واحد العدد مضروب في AD. هذه هي ال relation اللي خصني نوصل ليها. مادام قال لي AE en fonction AM AD، donc خصني نوصل لواحد ال relation comme ça. انا شنو غادي ندير؟ Je commence، نقدر ننطلق منو، نحاول نوصل لهنايا. نقدر نجي ندير AE كتساوي، نقدر ندير relation Chasles BM. شوف شنو يولي عندي: AM plus ME. D'accord. AM déjà عندنا AM je crois. انا بغيت نكتب en fonction AM AD، donc AM بانت عندي، donc c'est bon. نقلب على AD. ME déjà عندي هنا، ها هي ME شنو كتساوي. اذا AM نخليها، محتاجين ليها، خصنا AM تكون عندنا هنايا au résultat. كنقلبو على AD. ME ما محتاجينش ليها، نعوضوها ب1/3، هي في les données، 1/3 MD. Par la suite هاد AM غادي نخلوها، وهنا ندير relation Chasles BA. Donc شنو تولي عندي؟ 1/3 vecteur MA plus AD. غتولي عندي vecteur AM نخلوها، ندير هنا، نديرو développement، 1/3 MA plus 1/3 AD. D'accord. من بعد شنو غنديرو هنا؟ باش تولي عندنا même vecteur نديرو simplification. غادي نخلي هنايا AM، عندنا moins 1/3 AM، لانه الا غيرت الترتيب ديال هاد les deux غنشونجي le signe ديال هاد le nombre المضروب في MA، plus 1/3 AD. هنا نوحدو المقام، تولي عندنا هنا 1 moins 1/3 vecteur AM plus 1/3 AD. D'accord. هنا لو وحدنا المقام تولي 3 sur 3 moins 1 sur 3 هي 2 sur 3 a n plus 1 sur 3 a d. Et c'est terminé. أنا لقيت AE en fonction AM et AD. C'est bon. من بعد شنو قال لي؟ Déduire les coordonnées de E. خاصني نحدد les coordonnées ديال E. في quel repère؟ حنا راه ديما خدامين في هاد ال repère A A B A D. L'origine ديالو O A و la base ديالو هي A B A D. Donc كان درت نستنتج les coordonnées ديال، ناخدو شي ورقه بعدا. Voilà. Donc كنديرو تنستنتجو les coordonnées ديال E. اذا خصني الا بغيت نستنتج les coordonnées ديال E خاصني تكون عندي pardon، يعني A خصني نكتبها comme ça، خاصني نكتبها على هاد الشكل x fois vecteur A B، زعما تنهضر على هاد ال repère هذا، plus y A D. Donc déjà A D هي عندي مزيان، غير A M خاصنا نحاولو نكتبوها en fonction، يعني هاد vecteur A M خاصها تحيد. A M A M A M déjà عندنا M راه هي ال milieu ديالاش. Voilà, donc c'est bon. Donc شنو نقول هنايا؟ هادي غير في الوسط، عرفت شنو غادي ندير. شنو نقول؟ On a A E شنو تتساوي؟ لقينا، يلا لقينا، كتب هادشي، نكتب هادشي 2 sur 3 AM plus 1 sur 3 AD، ياك؟ Et AM déjà حددناها فواحد la question، هاهي فين هي من la figure بين ان vecteur AM كتساوي 1 demi AB. Bon، نعوض هنا AM كتساوي 1 sur 2 AB. Donc من هنا وهنا شنو غنستنتج؟ نمشي ل AE، غادي نخلي هاد AE نخليها في بلاصتها ونمشي هاد AM نعوضها بهادشي. شنو ولا عندنا؟ 2 sur 3 fois 1 demi AB plus هاد 1 sur 3 AD. غتولي عندي vecteur AE كتساوي جوج تختزل مع جوج، تبقى ليا 1 sur 3 AB plus 1 sur 3 AD. Donc شنو اللي عندي؟ Vecteur AE تكتبات en fonction AB و AD، و AB و AD راه هي la base ديال هاد ال repère هذا. Donc يمكن ليا دابا نستنتج les coordonnées ديال E. Donc E les coordonnées ديالها 1 sur 3، العدد المضروب في AB راه هو l'abscisse، والعدد المضروب في AD راه هو l'ordonnée. Voilà، هنا صدفة خرجوا لينا متساويين، donc c'est pas grave. في question 3 قال لي montrer ان A C E sont alignés. A C E sont alignés. اذا هنا كندير تنبين هاد les points sont alignés. هنا ندير واحد الطريقه très très simple، هو انا مثلا نمشي نحدد، نمشي نحسب déterminant مثلا، montrons que، نقدروا نمشي نمونطري غير ان ال déterminant ديال A E و A C كتساوي zéro، حيت الا لقيت ان ال déterminant ديال A E A C كتساوي zéro يمكن ليا نقول ان A E A C ou bien les points A E C راه sont alignés. و déjà هادشي راه شارحو في première vidéo في هاد الدرس هذا sur la chaîne. D'accord، مزيان. Donc هنا شنو ندير؟ On a، il suffit انا نمونطري هادي، الا باش نمونطري هاد ال question il suffit انا نمونطري هادي. Donc نقلبو على les coordonnées ديال A E. Déjà les coordonnées ديال A E راه عندنا. Voilà les coordonnées ديال A E، تحسبوهم غادي تلقاو 1 sur 3. هادو من بين الحويجات اللي تنعرفو هو متى تكون عندي les coordonnées ديال E 1 على 3 1 على 3، les coordonnées ديال A حتى هي تبقى 1 على 3. لانه علاش؟ لانه A les coordonnées ديالي في هذاك ال repère راه هما 0 0. Les coordonnées ديال A في ال repère A A B A D راه 0 0، بالتالي les coordonnées ديال A E راه يكونوا هما les coordonnées ديال E. Donc غنجي نكتب 1 sur 3 1 sur 3، و les coordonnées ديال A C، A C، voilà، déjà كنا حددناهم les coordonnées ديال C، لقينا، voilà، ها هي فين هي 1 1. D'accord، وبالتالي les coordonnées ديال C غادي يكونوا هما les coordonnées ديال A C، يعني les coordonnées ديال A C شنو يكونوا هنا؟ هما 1 1. وبالتالي هنا نحسبوا ال déterminant. ال déterminant ديال اش؟ ديال vecteur A E ال vecteur A C. Une fois نحسبوها نلقاو zéro، donc les points sont alignés. Donc ندير بحال les coordonnées ديال AE يتكتبو هنايا 1 sur 3، 1 sur 3. Les coordonnées ديال AC يتكتبو في هاد ال colonne 1، 1. Donc هادي في هادي تعطينا 1 sur 3 moins هادي في هادي 1 sur 3, et 1 sur 3 moins 1 sur 3, c'est 0. Donc les points A, C, E sont alignés. نكتبو هاد la phrase وتنكونو سالينا l'exercice ديالنا, d'accord? الله يرضي عليكم. ال principe دابا راه فهمتو كيفاش تنخدمو. نقدر نخدم معكم حتى l'exercice 3, c'est pas grave, ماشي مشكل، غير باش تزيدو تفهموا هاد la partie. الله يرضي عليكم، ملي تيكون ال repère ما فيش O I J، يعني في مكتوب بهذا الشكل هذا, d'accord? ها هو l'exercice 3، تقريبا نفس الفكره، نحاولوا نخدمو تا هو، c'est pas grave. عندنا soit ABC un triangle, RS deux points tels que BR égale, voilà, c'est bon. Question الاولى. Donc شنو عندنا في la question الاولى? Déterminer les coordonnées de R et S. حنا فاش خدامين, on met le plan au repère. Donc هذا هو ال repère اللي نخدمو فيه، يعني les coordonnées خصنا نلقاهم في هذا ال repère هذا. C'est pas بحال ال repère O I J, donc مختلف، كاين اختلاف هنا. يعني هاد l'exercice راه بحال هذا، نفس l'idée. وهاد les exercices يتحطوا في les contrôles. التلاميذ اللي كيكونوا خدامين بحال هاد النوع تيجاوبوا، اللي ما خدامش بحال النوع راه ما تيجاوبش واخا يكون تيخدم مزيان. ال question الاولى, déterminer les coordonnées ديال R و S. Donc شنو les coordonnées ديال R? Les coordonnées de R. هنا باش نحدد les coordonnées ديال R في هاد ال repère، خاصني نلقى واحد ال relation comme ça. كناخد l'origine اللي هو A، كنكتب حدا هاد ال point اللي تنقلب على les coordonnées ديالها. خاصني نلقى هاد AR تتكتب en fonction AB و AC، en fonction هادي وهادي. يعني خاصني نلقى واحد العدد مضروب في AB، هذا يقدر يكون positif، يقدر يكون négatif، plus واحد العدد y نسميه y مضروب في AC. اذا لا لقيت شي relation بحال هكا، غادي نكون استنتجت les coordonnées ديال R، غادي يكون l'abscisse x و l'ordonnée y. Donc انا خصني نوصل لواحد relation comme ça. Donc شنو تنجي ندير? كنطلق من AR، هاد ال vecteur AR، ونحاول نوصل لهاد ال résultat. AR واش عندي في les données? كنشوف مزيان في les données، ما عنديش. Mais ملي ما تيكونش عندنا وانا باغي نكتب AR en fonction AB AC، ما عنديش باش نعوض AR. هنا كنمشي directement نفكر في relation بشحال. الا كانت AR عندي في les données راه تنعوضها، sinon ما عنديش كنفكر في relation بشحال. جوج طرق كنفكرو فيهم: اما التعويض، اللي عندي AR عندي في les données شنو تتساوي، او la relation de Chasles الا ما عنديش تعويض. AR donc ما عنديش تعويض، ونفكر ندير relation de Chasles B. شنو تولي عندي? AB plus BR. مزيانه هاد B لان عطاتني واحد ال vecteur اللي انا محتاج ليها، و BR واخا ما محتاجش ليها، عندي BR في les données شنو تتساوي. Donc نقدروا نعوضو هاد BR. Donc شنو يولي عندي? Vecteur AB plus، هنا عندنا plus, donc BR ملي نبغي نعوضها بهاد l'expression ماشي بالضروره ندير الاقواس. وكانت عندنا moins هنا، الا بغيت نعوض خصني ندير الاقواس من الافضل، مفروض، ماشي من الافضل. الا كانت عندنا هنا moins خصني ضروري ندير الاقواس، لانه من بعد من تحيد الاقواس غيتشونجو les signes. هنا عندنا غير plus، ماشي مشكل، نكتب هاد l'expression sans souci. Donc 2 vecteur BC plus AB. AB مع AB شنو تساوي? C'est 2 AB par simplification. BC محتاجين، حنا محتاجين AC. Donc نقدر هنا 2 BC ندير relation de Chasles ب A لداخل. Donc شنو تولي عندي? غتولي عندي 2، نفتح قوس ضروري، vecteur BA plus AC، باش تولي عندي 2 AB plus 2 BA plus 2 AC par développement. هنا 2 AB نشونجيو هاد، شنو تولي عندي? Moins 2 AB, d'accord, plus 2 AC. نقدر غادي نشطب لها هادي. علاش? لانه الا حسب même vecteur هادي نقسم عليها يعطيني vecteur nul، و vecteur nul plus هادي تبقى لي غير 2 AC, d'accord? كاينه هاد الطريقه، بحال كاين اللي من هنايا من هاد البلاصه هنا شنو تيدير؟ كي factoriser ب 2، كتولي تبان ليه لداخل AB plus BA، و AB plus BA راه هي 2 AA. يعني طبقنا relation Chasles، تولي عندنا بحال هكا. AA شنو هي? Vecteur nul. تولي عندنا 2 fois vecteur nul، و 2 fois vecteur nul, c'est vecteur nul. اللي بغى يجاوب comme ça راه تبقى حتى هي مزيان. Donc انا هنايا شنو درت? لقيت ال vecteur AR مكتوبه en fonction seulement AC، AB مبقاش تتبان عندي وما عنديش d'autres vecteurs. هنا تنوقف. هاد l'écriture هادي راه نقدر نكتبها comme ça: عندي 2 AC. نقدر نكتب هاك 0 fois vecteur AB، لانه كنقلب على AB و AC انا، plus هاد deux AC، d'accord. ملي ما تكون عندك، ما عندكش شي vecteur من هاد les vecteurs، كدير حدا zéro. Zéro لا ضربناه في vecteur AB راه هي vecteur nul. Vecteur nul زايد هادي راه كتبقى هادي. Donc هاد l'écriture نقدرو نكتبوها comme ça. وبالتالي R هنا في هاد الحاله، les coordonnées ديالها شنو هما؟ 0 2. C'est très simple. S, de même façon. يعني شنو خصني نمشي ندير؟ انا نشرح لكم غير اش ديروا، نتوما كملوا، راه très simple، غير باش ما نطولش la vidéo وصافي. S عاوتاني بنفس الطريقه، تمشي تقلب على AS، vecteur AS، كتبها en fonction AB، يعني واحد العدد مضروب في AB plus واحد العدد مضروب في AC، لان حنا خدامين في هاد ال repère، d'accord. صافي، une fois توصل لواحد ال relation بحال هكا، راك انت جاوبتي. هنا AC à la fin، ولا نجاوب عليها لانه très facile هنا، ماشي مشكل. Donc شنو ندير؟ انا خصني نوصل لواحد ال résultat بحال d'après les données. شنو عندي؟ ها هي عندي 2 AC moins 3 AB. وهاد l'écriture، on change l'ordre، نبداو ب moins 3 AB الاولى plus 2 AC. Donc S في هاد الحالة شنو les coordonnées ديالها؟ Moins 3 2, et c'est terminé. D'accord. Question 2، قال لي montrer ان AB و RS sont parallèles. هنا نعطيكم غير الطريقه وانتم يمكن لكم تخدموا هادشي. ملي يقول لي بين هاد deux droites parallèles، parmi les techniques اللي هما très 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 importantes اللي نضبطهم، يقول لي واحد droite parallèle مع هذا، نمشي نبين ان ال vecteur AB مع ال vecteur RS، déterminant ديالهم تتساوي zéro. يعني خصني نمشي نحسب déterminant ديال AB وديال RS، وخاصني نلقاها كتساوي zéro، d'accord. AB راه صعيب باش نلقاو les coordonnées ديالها، d'accord. حنا خدامين في AB، راه تلقاو les coordonnées ديالها راه هما 1 0. و RS عندك déjà ال coordonnées ديال R هي فين هي؟ يلاه حددتيها. Les coordonnées ديال S هي RS، انا نحسبوها directement. شحال تعطينا؟ غتلقاو moins 3 وغتلقاو zéro. بلاتي، voilà، عندنا هنايا 0 2. Voilà, attends, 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 RS moins 3, voilà, c'est bon. RS AB. الله يرضي عليكم. بالنسبه لهاد la question كملوها نتوما غير باش الفيديو ما يطولش. في حالة الا لقينا ال déterminant ما كتساوي zéro، بمعنى la question راه فيها خطأ، d'accord. نتوما حاولوا تكملوا هاد la vidéo، ou bien نكملوا معكم باش الامور تكون très claire. حتى الا كان شي خطأ نقول لكم من دابا، ما نخليكمش مرونين. بالنسبه نرجع نتاكد مزيان، عندنا AR كتساوي، voilà، مزيان، BR c'est bon، AB مزيان، voilà، AC c'est bon, c'est bon, voilà. Donc R، les coordonnées ديالها claires، هادي واضحين. بالنسبة ل AS، 2 AC moins 3 AB، donc moins 3 AB plus 2 AC، مزيان. إذا S هما les coordonnées ديال moins 3 2. Les coordonnées ديال AB هما les coordonnées ديال B، و les coordonnées ديال B شحال؟ راهما 1 0. Les coordonnées ديال B 1 0، les coordonnées AB تا هما 1 0. RS, moins 3 moins 0, c'est moins 3. Et 2 moins 2, c'est 0. Voilà. هنا AB، dans la question راهي ماشي صحيحة. Donc هنايا، au lieu باش نبينو montrer que AB parallèle RS، نقدر la question نبدلوها montrer que AB و RC sont sécantes، يعني متقاطعين. وفي هذه الحالة حنا ملي نحسبو ال déterminant، ملي نحسب ال déterminant ديال AB و RS، غادي ندير les coordonnées ديال AB شحال عندنا؟ 1 0. Les coordonnées ديال RS شحال عندي؟ 0 moins 3. Donc شنو غادي ندير هنايا؟ Pardon، عندنا 1 0 وعندي هنا moins 3. Non non، صافي، c'est bon. La question هنايا elle est très راه صحيح. Bon، انا غير ما قاديش هداكشي في دماغي مزيان، donc c'est bon، صحيح هداكشي. اذا هنا شنو غادي ندير؟ شوفوا معايا الله يرضي عليكم. هنا déterminant ديال AB و RS، AB ها les coordonnées ديالها 1 0، RS moins 3 0. Donc الا حسبنا هاد déterminant، 1 fois 0 c'est 0، moins و 0 fois هذا، donc c'est 0، donc on aura 0. Puisque لقينا هنا 0 في ال déterminant ديال AB و RS، هنا يمكن ليا نستنتجو donc AB راه parallèle مع RS. Chers élèves, merci infiniment de votre attention. Je vous donne rendez-vous la prochaine fois, إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.